أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالتوكل على الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الإخوة المؤمنون، من الصفات الإيمانية التي ينال الإنسان بها رضا الله عز وجل هو التوكل. فالتوكل هو اعتماد القلب على الله عز وجل في دفع المضرة وجلب المنفعة من أمور الدنيا والآخرة. التوكل هو الثقة بما عند الله عز وجل، واليأس عما في أيدي الناس. ومن أسماء الله عز وجل الحسنى الوكيل، معناه الموكول إليه جميع الأمور، القيم الكفيل بأرزاق العباد. ومن أسماء النبي صلى الله عليه وسلم المتوكل، وذلك بالنسبة إلى قناعته
باليسير والصبر على ما يكره. والتوكل من صفات الأنبياء والمرسلين، وقد وصف الله سبحانه وتعالى المؤمنين بهذه الصفة فقال: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أيها الإخوة المؤمنون، التوكل مطلوب في كل جزء من أجزاء الحياة. التوكل هو عنوان الإيمان وعلامة الإسلام. التوكل يجلب محبة الله عز وجل. التوكل يمنع الشيطان من الإنسان. التوكل يوسع في الرزق ويذهب التطير والتشاؤم. والتوكل سبيل العزة والغلبة والمجد والكرم والانتصار. والتوكل هو الطريق إلى الجنة. وقد وصف الله سبحانه وتعالى الأنبياء بالمتوكلين، فهذا نوح عليه الصلاة والسلام كان وحيدا فريدا في قومه، لكنه توكل على الله عز وجل وأعلن بكل قوة: يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. وهذا إبراهيم عليه الصلاة والسلام حينما ألقي في النار فإنه قال: حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. فكانت النار بردا وسلاما على إبراهيم. وهذا شعيب عليه الصلاة والسلام كان يواجه عداوات قومه بالتوكل، وكان يقول: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وهذا يعقوب عليه الصلاة والسلام يرسل أبناءه إلى مصر وينصحهم بنصائح، وفي الأخير قال: إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعلى الله توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. وهذا موسى عليه الصلاة والسلام يوصي بني إسرائيل بالتوكل وقال: يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مؤمنين. أما نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فإنه كان متوكلا على الله عز وجل حق توكله، وقد أمر الله سبحانه وتعالى بالتوكل. قال تعالى: ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وقد تجلت مواقف توكله صلى الله عليه وآله وسلم في حياته، وخاصة بمناسبة الهجرة. إنه أضجع سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه على فراشه، وإنه أصحب سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله عنه، وإنه اختار طريقا غير الطريق المعروف، وإنه قد أخذ خريطا ودليلا للوصول إلى المدينة المنورة، وإنه قال في الغار لصاحبه: ما ظنك باثنين الله ثالثهما. هذا كله دليل على توكله صلى الله عليه وآله وسلم. وقد روى الإمام البخاري رحمه الله قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان أهل اليمن يحجون ولا يتزودون، وكانوا يقولون: نحن متوكلون. وإذا بلغوا إلى مكة فكانوا يسألون، فالله عز وجل قال في القرآن الكريم: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وكان الصحابة رضي الله عنهم إنهم بمناسبة غزوة الخندق في السنة 5 للهجرة، إنهم لما رأوا الأحزاب الجماعات القبائل العشائر من فوق الوادي ومن أسفل الوادي، فإنهم قالوا متوكلين على الله عز وجل:
جاء في سنن الترمذي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال أعقلها وأتوكل على الله أم أطلقها وأتوكل على الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم اعقلها وتوكل على الله. أيها الإخوة المؤمنون، التوكل هو العمدة، التوكل هو الأساس، التوكل هو الميزان في كل الخيرات. من توكل على ماله فإن هذا المال يقل، ومن توكل على جاهه فإن هذا الجاه يذل، ومن توكل على الفلوس والأشياء الكثيرة فإن هذه الأشياء الكثيرة لا تسمن ولا تغني من جوع. ومن توكل على الله عز وجل فإنه أفلح ونجا في الدنيا والآخرة. وذلك لأن الله سبحانه وتعالى قد مدح المتوكلين عليه في القرآن الكريم، و70,000 من الناس يدخلون الجنة بغير حساب ولا كتاب، وإنهم لا يتطيرون ولا يرقون ولا يسترقون وعلى ربهم يتوكلون. وكذلك الناس يدخلون الجنة وأفئدتهم أفئدة الطير، وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لو توكلتم على الله عز وجل حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو صباحا وتغدو خماسا وتروح بطانا. هذا ما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقال الله سبحانه وتعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار
عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.